هولدر قديم دي؟ اه. انت بتعملين كده ليه يا عم؟ عامل الموتوسيكل بطريقه احسن من كده. رايحين نعمل سيرفيس، والسيرفيس اللي احنا هنعمله دوت هو هنغير الاويل سيل بتاع المساعدين، عشان طبعا الحاجات دي بيكون ليها مدة صلاحية، مش مدة صلاحية، او هو سيرفيس يعني زي ما احنا قلنا في الاول. لازم يتغير من وقت للتاني، ولازم يتشيك عليه عشان البايك بتاعك يكون تمام وانت خارج والجو ده. ايه يا بني ادمين، يلا. بس فاحنا دلوقتي رايحين لمستر كريم عشان يغير لنا اويل سيل المساعدين. طبعا الحاجات ديت انت لازم تغيرها زي ما قلت لك، وتشيك عليها قبل ما تبوظ منك، عشان لا قدر الله لو حصل حاجة وانت اهملت فيها المساعدين نفسه هيبوظ، وهتضطر ان انت تجيب مساعدين جديد. والمساعدين جديد دلوقتي في اللي احنا فيه ده هيبقى غالي جدا يعني. شكرا يا محترم. كنت منزل فيديو من كام يوم كده على الفيسبوك، الناس اللي هي بتخلي الموتوسيكلات تعدي ومش عارف ايه والجو ده. الفيديو والله مش قصدي فيه حاجة وحشة، بس حرفيا لقيت الناس يا ديني على الزحمة، احنا نهرب بقى. لقيت الناس حرفيا اتقسموا جروبين. جروب بيقول لك ده لا ما ينفعش اللي انت بتعمله دوت وبتاع، وانت اللي غلطان، وانت وجروب تاني اللي فاهم بقى الليله دي يقول لك لا يا معلم قشطه عادي انت صح وهو اللي غلطان. يعني انا هربت من الزحمه عشان ادخل في زحمه تانية. بس الموضوع مستفز يعني، فاهم اللي هو ما استفزنيش انا، بس استفز الناس لدرجه ان الفيديو ده الوحيد اللي تقريبا على الفيسبوك جاب مليون لا سوري يا ربي، جاب نص مليون ومش عارف 1000 وكام لايك. فالموضوع تقريبا الحاجات المستفزه ديت هي اللي تبقى ايه، هي اللي بتجيب مع الناس، مع اني والله مش بعمل محتوى مستفز ولا حاجه، فاهم، بس اللي هو عادي يعني. مش فاهم الناس بيبقى الموضوع مزعلها ليه. طب انا يعني راضي ذمتك بحاجه، دي المفروض اللي هي واحده سايقه قافله المرايه بتاعتها ليه؟ طيب يعني الناس اللي هي بتقول انت ضد العربيات ومش ضد العربيات يعني، ايه قافله المرايه بتاعتها ليه؟ والله العظيم ما فاهم. فما علينا يعني، عشان انا لما بتكلم في العربيات يقول لك انت بتضطهد العربيات، مع اني مش بضطهد حد والله. بس يلا بقى لنا الله يعني، يلا بينا. فالجو شتاء ومش عارف الناس دي كلها بتعمل ايه تحت. الناس بقى ايه اللي بتقولك انت ما ينفعش تعدي من على اليمين. بص يا سيدي انا فاهمك حاجه، احنا كعربيات او الناس اللي بيسوقوا عربيات السواق بيبقى على الشمال، فهتلاقي كله بيرمي على الشمال اكتر، تمام. فاحنا بنتفادى حته عدي. اتفضل ممكن تعديني طيب. فاحنا كموتوسيكلات او سكوترات او ايا كان بتلاقي عندنا اليمين فاضي،
انت حضرتك كده بتلاقي خط كده قدامك، تلاقي الدنيا زحمه، واليمين عندك فاضي، فتروح جاي عامل ايه؟ يلا بينا يا معلم، شد بقى الخط ده بس. غلط، غلط، انا عارف اللي هو غلط، وكلنا عارفين اللي هو غلط، بس زي يعني دوت مثلا مش غلط، اللي هو دوت ممنوع، هو هيدوسني غلط تمام. بس هو الموضوع بتسلك شبه انت كده لما بتسوق عربية وتبقى عارف ان الشارع دوت مخالف وتروح جاي داخل فيه، تمام، اللي هو ايه، قشطة انا هخطف الحتة دي، فاهم؟ فاحنا نفس النظام، بنبقى عارفين ان اللي انا لما اعدي على اليمين كده ممكن حد ينزل من العربية، ممكن حد يقفل عليا، ايا كان. بس بص الطريق عامل ازاي، الدنيا بتبقى سالكة شوية، احسن من انك تكون على الشمال وتستنى مع العربيات. هي دي الفكرة، وهي دي اصلا الفكرة او الاساس اللي كلنا اشترينا موتوسيكل او اشترينا سكوتر على اساسه، اللي هو هينجزك في الزحمة. هينجزك في الزحمة ازاي؟ باللي احنا بنعمله ده، اللي انت تعدي بقى من الجنب كده وبتاع. عايز اقول لك مثلا انا لما جبت العربية، فاللي هو الناس بتقول لك انت مش بتبان وبتاع مش عارف ايه. انا والله العظيم حرفيا ساعات ناس بتوع موتوسيكلات انا بتخض لما بلاقيهم. احنا فعلا بنطلع مرة واحدة ومش بنتشاف. عشان كده الشخص اللي بيقول لي انت قايد النور العالي ليه وانت المفروض ما تشغلش النور العالي وانت صوت المكنه مش عارف عاليه قوي. بص يا معلم، صوت المكنه عالي بقايد النور والجو ده عشان انا لازم اتشاف. انا لو معدي من جنبك كده وانت التركيز بتاعك في العربيه غير التركيز بتاعنا على الموتوسيكل، بمعنى انا لو في الدقيقة هبص في المراية، وليكن مثلا انا هديك رقم كده عشوائي، هبص في المراية بتاعتي 100 مرة، انت ممكن ال 100 مرة دول انت هتبص في المراية بتاعتك في الدقيقة 10 مرات. فعايز اقول لك احنا في بينا فرق تركيز. عشان كده السواقة على الموتوسيكل بتبقى اصعب من العربية مليون مرة. ليه؟ لان انت بتحتاج تركيز اكتر، انت ايدك شغالة، ايدك الاتنين بيكونوا شغالين، رجلك الاتنين بيكونوا شغالين. فعايز اقول لك الموضوع بالنسبة لنا احنا مش سهل. فعشان كده نقطة النور العالي دي حاجة تانية بقى بالنسبة لي انا للنور العالي. انا البايك بتاعي، عشان لو انت شفت في الفيديوهات هتلاقي اول حاجة المؤشر بتاع البطارية. يا نهار ابيض، المؤشر بتاع البطارية هيجيب 14، بيبقى 13 سوري 13 8 13 9. فانا اول ما بتحرك بروح جاي مسرب الشحنات دي باللي انا اولع النور العالي حتى لو ماشي الصبح، عشان الكهرباء دي ما تحرقليش حاجة في دايرة الكهرباء نفسها، تمام. فديت النقطة اللي انا قايد بسببها النور على طول. بس يا سيدي ادينا وصلنا عند كريم. مساء الخير. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم اخويا. انا هو يا جدعان، وده اللي هو قليل الادب اللي بيرفع. ازيك قليل الادب؟ السلام عليكم ابو حميد، عامل ايه يا صاحبي؟ ايه الاخبار؟ كله حلو؟ عامل ايه يا صايع؟ حلو؟
هولدر قديم دي؟ اه. انت بتعملني كده ليه يا عم؟ عامل موتوسيكل بطريقه احسن من كده. بعت لك الحاجه على الواتساب امبارح. تعال نبص الولد اللي بره ده بيعمل ايه. بتعمل ايه يا صاحبي؟ بتعمل ايه يا صاحبي؟ بتعمل ايه؟ بتلعب في ايه؟ وش يا معلم. الو.
كل ده كان في الكازينة. زي الفل. Hello.